السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة ليندا ياسمين للتوظيف. دائما مع الإعلانات وأخبار التوظيف في عدة ولايات في عدة مناصب. ما عليكم غير تكملوا تتبعوا لا فيديو. إذا عجبتكم ما تنسوش تدعموني بجام أبوني للقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله، وبارتاجيو لا فيديو الماكسيموم، خليوها تلحق للناس. كذلك نطلب منكم تزوروا قناة ليندا ياسمين للطبخ، قناة جديدة للطبخ، خاصة تساعد المبتدئات للطبخ العصري والتقليدي. كل أسرار نجاح الوصفات تلقوها في لي فيديو ديالها، يعني حنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، اضربوا لها طلة. اول اعلان نبداو به هو صار البرودوي تريستار في بليده يوظف شوفور دو فيكول ليجي. علم بليده، رقم الهاتف امامكم. زيانية سيكوريتي اي جارديناج في الجبة بحسن توظف شوفور دو ديريكسيون. كاين ان بوست. علم درارية. كوديت في أورون يوظف شوفور دو فيكول ليجي تكون عنده 5 ans d'expérience. علم أورون سود. أرل تاكسي تليفون في تمنراست يوظف دي شوفور دو تاكسي. كاين 6 بوست وراهم لي نومبر دورينتاسيون بعتو ليهم ديجا 3، دونك بوسيبل يكونوا مازال 3 بوست. علم تمنراست. أرل أميرالو في قسنطينة يوظف منويزي بي في سي. كاين 3 بوست ودومونداو ان ان ديكسبيريونس. علم قسنطينة. كوديت تا أورون كذلك توظف أسيستون كوميرسيال تكون عنده ان ان ديكسبيريونس. علم أورون سود. سال فيتو ويست في أورون يوظف أسيستون كوميرسيال. علم أورون et sans expérience. صار الموب بليدة يوظف اسيستون كوميرسيال تكون عنده 2 ans d'expérience. علم بليدة. مؤسسة نفطال تفتح باب التوظيف. أين توظف انجينيور ان انفورماتيك. علم تبسة، يعني كل واحد مهتم بهاد لوفر يروح لعلم تبسة. لاج ليميت هو 35 ans. شركة كهريف في جيجل. علم طاهر توظف انجينيور جيني سيفيل عفوا تكون عنده 2 ans d'expérience. لا دي او الجزائرية للمياه في جيجل. علم طاهر توظف تكنيسيان سوبيريور مانتونانس اندستريال. علم طاهر قلنا. يعني هادو اللي ما فيهمش ارقام الهاتف يرجى التقدم من العلم. كاين سونال غاز كذلك توظف عون تنفيذي في مصلحة الغاز. الملحقة الوطنية للتشغيل آريس في باتنا. رقم الهاتف والفاكس أمامكم وعدد المناصب 3. عون تنفيذي في مصلحة الغاز. الشروط أمامكم. سونال غاز كذلك في غليزان توظف شارجي ديتود فينانسيير مكلف بالدراسات المالية. كاين منصب 1. علام غليزان. أرل إنجاز الجزائر recrute un conducteur de travaux des enrobés, un topographe, 2 régleurs de vie, un conducteur de finisher, un conducteur de rouleau cylindre, un conducteur de compacteur sur pneus, 2 régleurs de râteau,
l'expérience demandée هي 5 ans وكاين كل متطلبات transport assuré salaire intéressant à négocier. قالك باه تحطوا السي في ولا تشوفوا هاد لوفر se présenter à notre parc de matériel roulant à الحمول ولاية وهران. دونك تقرب ليهم مباشرة، يعني هادي مليحة بلا ما تجوزوا على العلام سي ميو. مؤسسة نجمة للحراسة والأمن في بريزينا توظف عون أمن، كاين 19 منصب. علم بريزينا. كونسيدار توظف في مستغانم مسير مخزن تكون عنده 3 سنوات خبرة. كذلك انجينيور انترفاس نفس الشيء 3 سنوات خبرة. وتوظف سائق مديرية تكون عنده كذلك 3 سنوات خبرة. هدية علام مستغانم. الملحقة الوطنية للتشغيل المسيلة حطت اوفر تاع كهريف يوظف مهندس دولة في الهندسة المدنية، وكذلك مهندس دولة في الإلكترونيك. المناصب واحد والإكسبيريونس ما دومونداوش الإكسبيريونس. هذيك في المسيلة. وفي باتنا يوظف انجينيور جيني سيفيل. في باتنا كذلك انجينيور d'études électrotechniques. Voilà les exigences du poste. شركة أخبار الوطن تبحث عن مراسلين جادين في الولايات التالية أمامكم. شروط التوظيف كذلك. لي سيفي تبعتوهم لهاد لي ميل. اوتيل شيرش بانتر، رقم الهاتف أمامكم. Hôtel, restaurant, cherche chef de personnel, chef de cuisine, gouvernante, agent technique, chauffeur et réceptionniste. أرقام الهاتف ديالهم أمامكم. Société كذلك recrute vendeuse en ameublement, présentable et avec expérience. Lieu Mohammedia, Alger, salaire et prime. Pour les rendez-vous أرقام الهاتف أمامكم. Transitaire recrute déclarant ou la déclarante en douane مع assistante. CV بعتوه لهاد لي ميل ولا الفاكس أمامكم. Établissement situé à 8 km de la ville de Tizi Ouzou recrute un comptable qualifié. Avantage, transport de la ville au lieu du travail assuré. بعتو CV لهاد لي ميل. Earl Injaz الجزائر recrute un conducteur de travaux désenrobé, un topographe, régleur de vie, conducteur de finisher, un conducteur de rouleau cylindre, un conducteur de compacteur sur pneus, 2 régleurs de râteau. CV تدوه نتوما مباشرة للحمول في ولاية وهران. Société privée في بثيوة cherche à pourvoir un gestionnaire de ressources humaines maîtrisant toute procédure d'expatrie. L'exigence du poste أمامكم. CV تبعتوه لهاد ليميل. مؤسسة نظافة في الجزائر العاصمة توظف عاملات نظافة. تستقبل ترشيحات من كل ولايات. الإقامة متوفرة. رقم الهاتف أمامكم. بحث عن عمال في صناعة الأرائك وخياطين بالكاليتوس وشراربة.
Société de transport recrute chauffeur. Expérience brevet exigé. Adresse حمول في أوران. وحدة cherche femme de ménage. رقم الهاتف أمامكم. بحث عن كاتبة. رقم الهاتف أمامكم. وهران بحث عن منظفة. العمر ما بين 25 و 45 سنة. تجيد الأعمال المنزلية. غير مطلقة وغير متزوجة. الراتب هام. إقامة متوفرة. ورقم الهاتف أمامكم. دائما نقول لكم ضربوا طلا القناة ليندا ياسمين للطبخ، فيها وصفات تقليدية وعصرية، وصفات خاصة بسر النجاح خصوصا للمبتدئات. قناة رائعة جدا. ضربوا لها طلا، وإذا عجبتكم القناة جاموا أبوني، جام لي فيديو ديالها ابوني للقناة وتفعيل زر الجرس باه يلحقكم كل جديدها ان شاء الله. كذلك ما تنسوش تدعموني بجام لا فيديو اذا عجبتكم، ابوني للقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله، وبارطاجيو خوتي لا فيديو الماكسيموم، خلوها تلحق للناس. وحظ سعيد وموفق لكل واحد راهو حاب يترشح لاحد هذه الوظائف. في الاخير في فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.